مشاكل في برشلونة إذا استمرت هذا الموسم هتكون في رومنتادا جديدة سواء في الليجا أو في دوري الأبطال. يلا بينا بسرعة علشان نشوف التفاصيل. ما بعد فقدان برشلونة للكرة في ملعب الخصم أثناء الهجوم، بمعنى أن برشلونة كان بيهاجم ولكن الخصم اعترض الكرة سواء من تنظيمه الدفاعي أو من أي خطأ من التمرير من لاعبي برشلونة في ملعب مثلا ريال بيتيز. في الحالة دي برشلونة جاء دورها في استرجاع الكرة من ريال بيتيز. برشلونة في الوقت ده مطالب انه لما يجي يسترجع الكرة هيطبق ضغط عكسي او يرتد دفاعيا. برشلونة مع فالفيردي في المباراة كانت هويته ان هو يضغط على الخصم، وبالتالي اسمه ضغط مضاد، هو الضغط لاسترجاع الكرة بعد فقدانها في اقل عدد من الثواني. ليه؟ علشان قاضي على الهجمة المرتدة لريال بيتيز. ولكن ضد ريال بيتيز برشلونة كان بيضغط اوقات ويسترجع الكرة، واوقات كتيرة جدا يضغط ولكن ضغط غير منظم، وبالتالي كان بيترك مساحات خلف خط الضغط. يعني برشلونه بيضغط بست لعيبه دايما في ملعب ريال بيتيز، بيسيب مساحات ما بين خط الوسط وخط الدفاع. حاله تانية ضغط غير منظم من لاعبي وسط برشلونه، وبالتالي ظهرت المساحات خلفهم وامام خط الدفاع. حاله ثالثه وهي حاله الهدف الاول لريال بيتيز، وهنا اكتمال اللعبه. وهنا ايضا حاله رابعه خلف ديونج وبوسكيس. حاله خامسه روبرتو وكارلس بريز، مفيش تنظيم في عمليه الضغط، مفيش تفاهم، مفيش انسجام. اصبح في 6 لاعبين من برشلونه تم ضربهم بتمريره، وبيتيز بيوصل باقل عدد من التمريرات. وهنا موقف 3 ضد 1 في وسط الملعب. وهنا حاله ايضا مكرره، ديونج هنا بيتم مراوغته، وبالتالي زادت الفجوه ما بين الوسط والدفاع. وهنا ايضا 6 لاعبين من برشلونه في ملعب بيتيز، تمريره طوليه من مدافع بيتيز اصبحت هنا في ظهر لاعب وسط برشلونه متقدمين للضغط، ظهرت الفجوه ما بين الوسط والدفاع. وهنا ايضا 6 لعيبه في الشوط الثاني بيضغطوا، ظهرت الفجوه خلفهم وامام دفاع برشلونه. وهنا ايضا حاله مكرره، 7 لعيبه من برشلونه بيضغطوا، ظهرت الفجوه خلفهم والمساحات، وبالتالي بيتيز بيعملوا تحول هجومي، موقف 3 ضد 3. وهنا ايضا لقطه الهدف الثاني لبيتيز، ديونج ما سيطرش على الكره، مفيش لاعب هنا يغطي حتى ديونج، وسجل بيتيز في غياب العمق الدفاعي. وهنا ايضا حاله مكرره، مساحات خلف خط ضغط برشلونه اللي بيتقدم للضغط خط الوسط، وبالتالي المساحات دي كان بيوصل من خلالها بيتيز باقل عدد من التمريرات. وهنا ديونج، وبالتالي زي ما شفنا بيتيز كان بيعمل تحول هجومي ب3 4 تمريرات. ليه؟ وبكل سهوله بسبب انه برشلونه مش قادر يضغط بعد ما فقد الكوره في ملعب ريال بيتيز. المشكله الثانيه سوء توظيف فالفيردي لبعض اللاعبين، وده حصل مع كوتينيو وامثال كوتينيو في برشلونه اخر موسمين مع فالفيردي، وشفنا اداء كوتينيو السيء مع الفريق، واللي كان بعكس تماما ظهوره سواء مع منتخب البرازيل او ليفربول قبل قدومه لبرشلونه. وده ما ينفعش يحصل مع ديونج. ديونج تقييمه ضد ريال بيتيس كان 6 و7، يعني من اسوأ اللعيبه في المباراه. ليه؟ لانه ديونج لعب في مركز غير مركزه. ديونج بيكون الافضل في بالقرب من الدائره، لكن ان هو يلعب بعيد تماما في الجهه اليسرى ما بين رافينا وجوردي ألبا، فهنا ظهرت مشكله انه ديونج مش قادر يظهر في الاماكن دي، وبالتالي زي ما احنا شايفين على ارض الملعب ديونج دايما بيكون خارج الكره. المفروض ان ديونج بيتحرك في المساحه دي، يكون بالقرب من بوسكيس، وبالتالي يقدر يوصل زمايله في الثلث الاخير، ولكن ديونج كان متمركز ما بين رافينا وما بين لاعبي بيتيز. وهنا صوره تانية ديونج بين خطوط ريال بيتيز، وبالتالي في مكان بعيد تماما غير مكانه. وهنا ديونج مع رافينا في منطقه واحده ما بين لاعبي ريال بيتيز، وبالتالي ديونج بعيد تماما عن افاده المنظومه، بعيد تماما عن قدراته، بيلعب في مركز غير مركزه، وبالتالي برشلونه ولاعيبي برشلونه ما قدروش يستفادوا من ديونج في المباراه، بل بالعكس ديونج كان سيء في عمليه الضغط، كان سيء مع الكره، لانه ما كانش مرتاح جدا في المباراه. لذلك على فالفيردي تدارك الامر مبكرا، وخصوصا مشكله توظيف اللاعبين، لان وارد جدا قدوم نيمار في وجود ديمبلي، سواريز، ميسي، جريزمان، كارلس بريز، هيكونوا 6 لعيبه، وبالتالي هتبقى في مشكله في توظيف اللعيبه. لازم فالفيردي يحل ده، ولازم يكون عنده خطه
بي لأي حدوث إصابات. خطة سي لازم يكون عنده حلول علشان برشلونة يقدر يستغل من كل قدرات اللاعبين سواء في خط الدفاع أو الوسط أو الهجوم، لأنه الفريق مع قدوم نيمار هيكون مكتمل الصفوف، وبالتالي مش هيكون في حجة امام فالفيردي في انه ما ينافس على دوري الابطال والحفاظ على لقب الليجا مهما كان الخصوم. في النهايه كان معاكم احمد سيد من قناه تكتيكانو، دمتم في رعايه الله.